السلام عليكم. تناولنا القضايا الإلحادية المتعلقة بالكون والحياة، وتناولنا بعض دلائل وجود الخالق سبحانه وأشهر سفسطات الملاحدة والرد عليها. وسوف نتناول إن شاء الله في هذه الحلقة الدين ودلائل النبوات. فلنبدأ الحلقة الأولى على بركة الله. كيف نشأ الدين؟ كيف كانت نشأته؟ يفترض الملاحدة والماديون أن الدين نشأ نتيجة نظرة الإنسان البدائي في صفحة الكون، ونتيجة لخوفه من بعض الظواهر الكونية. وهذا الكلام الإلحادي فيه ثلاثة إشكالات. الإشكال الأول: كيف يكون النظر في الكون أو الخوف من بعض ظواهره كيف يكون مصدراً لإيقاظ الشعور الديني العميق عند جميع الأمم؟ ما علاقة حدوث ظاهرة كونية بنشأة دين به مراسيم وطقوس والتزامات؟ الإشكال الثاني: استمرار أي ظاهرة كونية على نسق واحد وعلى وتيرة واحدة يجعلها أمرا مألوفا لا يلفت النظر ولا يحتاج إلى تعليل، فلن تكون دافعا لأي ردة فعل ميتافيزيقية. الإشكال الثالث: لم يكن باعث نشأة الدين الخوف البدائي إطلاقا، بل باعث نشأة الدين في كل الحضارات هو روح القوة والعظمة والاستعلاء. لم يكن إطلاقا الاستسلام أو الخوف أو الجبن بداية لأي دين. إذن الإشكالات الثلاثة في الطرح المادي بإيجاز: ما علاقة الخوف البدائي بنشأة دين متكامل بمراسيمه وطقوسه والتزاماته؟ اضطراد الظاهرة الكونية على نسق واحد يجعلها أمرا مألوفا. باعث الدين دوما هو روح العظمة والاستعلاء وليس الخوف أو الجبن. هناك أيضا إشكال آخر يبين تفاهة هذا التصور المادي، وهو: لو كان مصدر الدين هو المشاهد الكونية وكان هدف الطقوس استرحام الطبيعة لما استمر الناس على التدين بعدما ظهر أن هذه المحاولات عابثة بلا جدوى. فالظواهر الكونية يحصل لها التكرار بنفس الوتيرة وبنفس الاضطراد. وبما أن الدين لم ينقطع يوما ولم ينفصل عن الجماعة الإنسانية عبر كل تاريخها، فلا بد أن يكون له منشأ آخر مستقلا تماما عن هذه النظرة الإلحادية الاختزالية. الطرح الثاني الذي يقدمه الملاحدة في نشأة الدين هو أن الجماعات البشرية القديمة أنشأت ما يعرف بالتوطم توتم، حيث تشترك العشائر في لقب واحد يعرف بالتوطم، وهذا التوطم في الغالب يكون لقبا حيوانيا تقوم القبيلة أو المجتمع بإنشائه، ومن هنا يبدأ الدين في الظهور. لكن اليوم علماء الاجتماع يسخرون من هذا التصور، فقد تبين بالبحث التاريخي الأنثروبولوجي أن هناك كاملة وحضارات بأكملها بل وقارات لا تعرف شيئا عن التوطم وليس عندهم نظام الألقاب الحيوانية، ومع ذلك توجد لدى هؤلاء جميعا عقيدة الإيمان بالله الواحد. بل والأعجب من كل ما سبق أنه قد تبين أن فكرة التوطم لم تكن أصلا فكرة دينية، وإنما هي فكرة اقتصادية. التوطم هذا الرمز لم يكن رمزا دينيا ولم تكن له علاقة بديانة القبيلة، وإنما مجرد شعار قومي يعرف القبائل بأنسابها، شيء أشبه بالعلم الخاص بالدول اليوم. للأسف خيالات دوركايم ظلت لعقود تدرس في جامعات أوروبا باعتبارها حقائق تاريخية. وبالمناسبة دوركايم كان له دور كبير في تدليس المعرفة عند الأوروبيين، وهذه النقطة تحدثنا عنها في الحلقة الثانية من هذه الدورة. كان دوركايم يصور لأوروبا أن حفلات القبائل البدائية بما فيها من عربدة ومجون كان يصورها كمظهر تديني عندهم، لكن تبين أن هذه الحفلات كانت تمرداً على هيكل الحياة الاجتماعية والدينية للقبيلة. وأصبحت اليوم هذه المسألة من أشهر تدليسات دوركايم. فالنظم القبلية في كل المجتمعات تقوم على الفصل التام بين الجنسين. لقد جعل دوركايم بأسلوب غريب جعل التمرد على الدين
والحفلات الماجنة مظهرا دينيا. والآن ننتقل للسؤال الجوهري في هذه الحلقة، السؤال الذي لا يعرف أي ملحد جوابه أو تحليله ماديا، وهو: من أين جاءت فكرة الإله الأكبر فاطر السماوات والأرض؟ وعلى غرار أي جماعة أو مجتمع طبعت هذه الصورة؟ وكيف قامت الدعوات لها عبر كل التاريخ وعبر كل الجغرافيا، عبر كل الزمان وعبر كل تاريخ الأنبياء؟ كانت الدعوة للإيمان بالله الواحد. كل الديانات عبر كل التاريخ لو تفحصتها جيدا سوف تكتشف أنها تنتهي في الأخير للإيمان بالله الواحد. مهما كان إغراق هذه الديانات في الوثنية سوف تكتشف فيها بقايا التوحيد، توحيد الله عز وجل شاخصة أمامك لا محالة. ويأتي الشرك وتعدد الآلهة كمرحلة تالية. نعم، تعدد الآلهة لا يظهر إلا في مرحلة تالية. بعد التوحيد النقي يأتي الشرك، وهذا الكلام صرح به كثير من علماء الأنثروبولوجي، العلماء الذين يبحثون في تاريخ الأديان، مثل مونيير ويليامز حين قال: التوحيد متقدم على كل صور الشرك التي ظهرت لاحقا. وطبقا لباحثين في دورية بريميتيف مان، الإنسان البدائي، فإن تاريخ الدين عبارة عن تحلل أو انحراف من صورة مبكرة خالصة ونقية من التوحيد. فهذه حقائق أركيولوجية أنثروبولوجية يثبتها البحث في تاريخ الأديان أن التوحيد دائما سابق على التعدد. الدين النقي كان أولا. وقد أجرى عالم الأنثروبولوجي ويلهلم شميت أبحاثا مكثفة على الأقزام والقبائل البدائية، وتبين له أن الجميع يعتقد بإله واحد خالق مهيمن. وقد قام شميت بنشر أبحاثه في كتابه مكانة الأقزام في تاريخ تطور الإنسان Position of Pygmy People in the History of Human Development، وهي أيضا نفس النتيجة التي توصل لها عالم الأنثروبولوجي الاسكتلندي أندرو لانغ. فقد توصل لانغ إلى أن الدين الأول هو دين التوحيد السماوي، واستند في هذا إلى دراسات عن قبائل وسط أفريقيا كالزولو والبوشمان وبعض قبائل أمريكا واستراليا. ومن العجيب أن الفيلسوف الألماني الشهير فريدريك شيلينغ قد أوضح في كتابه فلسفة الميثولوجيا أن التوحيد هو عقيدة البشرية الأولى قاطبة، وأن التعدد مرحلة تالية نتيجة فساد الأتباع. وقد وافق إدوين جيمس أستاذ الأنثروبولوجي والديانات المقارنة البريطاني، وافق هذا الطرح من لانغ وشميت وشيلينغ، وقرر أن عبادة الإله الواحد الأحد هو الأصل عند الإنسان الأول. وهذه هي العقيدة التي ما زالت عليها القبائل البدائية مثل قبائل أبوريجينال في استراليا والأقزام في أفريقيا. فهنا يكون السؤال: من أين جاءت فكرة الإله الأكبر فاطر السماوات والأرض؟ وعلى غرار أي جماعة أو مجتمع طبعت هذه الصورة؟ وكيف قامت الدعوات لها عبر كل التاريخ، عبر كل الزمان وعبر كل المكان، ومن خلال كل الأنبياء؟ فحتى الهندوسية، والتي هي من أكثر الديانات شركية اليوم، تنتهي في الأخير إلى إيمان توحيدي قديم. وهذا ما ذكره التقرير المرفوع إلى الحكومة البريطانية في الهند، وفيه أن النتيجة العامة التي انتهت إليها اللجنة هي أن كثرة الهنود الغالبة تعتقد عقيدة راسخة في إله واحد أعلى. وهذا التقرير ذكره ويل ديورانت في موسوعته قصة الحضارة. وأنا من خلال قراءتي في الهندوسية وجدت أن السادهو الهندوسي، ذاك الرجل الذي يرتدي ملابس زعفرانية يترك أهله ليعيش متوحدا، هذا السادهو لن يصل إلى هذه المرحلة المتوحدة إلا حين يتخلى عن كل الشركيات، حين يتخلى عن كل الآلهة الشركية ويؤمن بخالق واحد أول. فكل الديانات في أصلها على التوحيد النقي. وحتى مشركو العرب عباد الأوثان، ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. والزرادشتية في أصلها أيضا ديانة توحيدية. نعم، الزرادشتية كانت توحيدية، لكنها أصبحت اليوم مثنوية، أي تؤمن بإلهين اثنين. الإله الواحد الخالق جعلوا معه إلها صغيرا نسبوا له خلق الشر
وهذا التصور الشركي المثنوي ظهر في مرحلة متأخرة، فكل الديانات في أصلها ونشأتها على التوحيد، واليهودية أيضا توحيدية، لكنها بعد ذلك جعلت الإله إلها قوميا خاصا بهم. فكل البشر عبر كل التاريخ في كل الديانات كانوا على لا إله إلا الله، لكنهم مع الوقت اتخذوا الوثنيات والشركيات والأصنام حتى تقربهم إلى الله. والذين اتخذوا من دون الله أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. فالدين ظهر توحيديا، ثم اتخذ الناس الأصنام والآلهة الأرضية اتخذوها وسائط لله عز وجل. ولا يظنن ظان أن هذه الأصنام كانت تعبد وحدها من دون الله في أي حضارة، بل هي كانت مجرد وسائط لله عز وجل. ولذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ومن ظن في عباد الأصنام أنهم كانوا يعتقدون أنها تخلق العالم، أو أنها تنزل المطر، أو أنها تنبت النبات، أو تخلق الحيوان، أو غير ذلك، فهو جاهل بهم. بل كان قصد عباد الأوثان لأوثانهم من جنس قصد المشركين بالقبور، من باب تعظيمها وجعلها وسيطا لله، لكنهم يعلمون أن الله وحده هو الخالق الرازق. نعم، قد ينسبون لها نوعا من التقدير والتدخل، لكنهم يعلمون أن هناك خالقا واحدا سبحانه. ولذلك كان مشروع الأنبياء جميعا الهدف الذي أتوا من أجله هو في باب دعوة الناس إلى توحيد الألوهية، إفراد الله بالعبادة، لا في توحيد الربوبية، إفراد الله بالخلق، لأن كل البشر على توحيد الربوبية. ولهذا لم يرد التكليف بمعرفة وجود الخالق، وإنما ورد بمعرفة التوحيد ونفي الشريك. ولم يبق على هذا التوحيد وعلى نفي الشريك على إفراد الله بالعبادة اليوم على وجه الأرض سوى الإسلام. الإسلام هو الدين التوحيدي الأوحد على وجه الأرض. لذلك الدعوة للإسلام من أيسر ما يكون، فهو دين الفطرة، ولا تحتاج معه لمقدمات عقلية. فقط أنت مطالب بإثبات صدق الرسول، وهذا الأمر سوف نتحدث عنه إن شاء الله في الحلقات القادمة. فهنا السؤال لكل الملاحدة: كيف اجتمع كل البشر عبر كل التاريخ، عبر كل الجغرافيا، على الإيمان بالله الواحد؟ للأسف ليس هناك تحليل مادي واحد لهذه الظاهرة الدينية، كلها تحليلات جوفاء قاصرة اختزالية إلى أبعد حد. إن النتيجة التي يجب أن نحررها هنا أن الدين هو الذي سار إلى الإنسان، وهو الذي نزل إليه. فالناس لم يعرفوا ربهم بافتراض العقل البدائي، وإنما بنور الوحي، وإنما بنور الوحي. لذلك كانت بداية كل الديانات على نفس الصورة التوحيدية النقية، ثم تأتي الشركيات في مرحلة تالية. وما أتى الأنبياء إلا لإعادة الناس إلى هذا التوحيد مرة أخرى. والقرآن الكريم يخبرنا عن هذه الحقيقة التاريخية، فيقول الله عز وجل: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فدعوة كل الأنبياء واحدة، وهي أن يعود الناس إلى توحيد ربهم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. لم يبق على دعوة الأنبياء التوحيدية التي أتوا بها سوى الإسلام. واجب الحلقة اليوم أن نبدأ في قراءة كتاب العودة إلى الإيمان. نقرأ حتى صفحة 43. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع